ادري العرس صار له ساعة من خلص وزفوهم للفندق، انت قاعدة شو تسوين؟ ما تدري شو تسوين؟ تحاسبين الدي جي، تلمين القواطي. هلا. Hello حبيبي. Hello hello، شو القضية؟ شو القضية؟ العرس منتهي صار له ساعة، راد يقفلون القاعة وانت جواها، شو القضية؟ جاي تسوين؟ وين كنتي؟ اسفه حبيبي، اخذتنا السوالف. شو السوالف؟ شو القضية؟ ما سولفتوا قبل الزفة؟ يعني شو نسولف قبل الزفه؟ غير ورا الزفه حتى نسولف على الزفه، على المعازيم، على القاعه، على الفندق، غير هيك. وانتم حتى صاحبتكم بعرسها ما تقشبوها. لا، قلت لهم رجلي دا ينتظرني، قالوا لي سوالف حلوه. اني اكيد. ما سولفت لك حبيبي. لا. غير خطبوني 3 مرات. لا والله، يا الحمد لله، عاد انا بكل صلاة ادعي لك بالقسمة الزينه، الحمد لله رب العالمين استجاب دعائي، الحمد لله، اي والله. هاي واحدة جتي قالت لي اني اريد اخطبك. قلت لها لا خاله، اني متزوجه. كانت تقول إيه، هيك سوت لي إيه، انتي متزوجة ولا مبين؟ ولا مبين، وحتى هاي الحلقة اللي بالايدك اليسرى ولا مبينة ابدا. يعني شو تقول؟ شو اجاوبهم؟ والله انا اقول يعني لو تقولي لهم يعني انا حاليا ما افكر بالزواج، يعني انا ملتهي حاليا برجلي وجهالي. ايه، على طاري الجهال. إيه. تدري واحدة ايش قالت لي؟ قالت والله؟ اريد اخطبك، نفس الحالة، انا تعبت مليت من هاي والله أدري السوالف. بيش مليت. اي، فعاد قلت لها لا تراني متزوجة وعندي 4 جهال، كان سوي لي ايش ما ادري كنت. يا ما انا اعرف اول عرس هذا قابل. اي كملي كملي. انت عندك 4 جهال ولا مبين؟ والله. هسه وين امك؟ اريد اروح اخطبك منها. عاد امك تسويها والله، تطلقني منك وتزوجت واحد، هالقد تكرهني. لو تعرف ام منو خطبتني بعد. منو؟ امي مثلا؟ شلون يعني؟ اي مو امي اصلا انت تزوجني واحدة ثانية، الظاهر شافتك قالت اي هي هاي، ما تدري نفس البضاعة بس مغيرين الكيس. ما فهمت يعني. يعني من شافتك عباج غير بنيه، بس هي لا هي نفسها. ها لا، خطبتني ام العريس. قصدك ام العروس؟ لا ام العريس. العريس عنده اخو ثاني يردون يزوجونه. لا خطبتني للعريس نفسه، حتى انا ضحكت قلت لها شنو؟ يعني شو العريس نفسه؟ لين من متزوج لعاد؟ ما ادري، حتى انا يعني ضحكت قلت لها شنو خاله، شنو للعريس نفسه؟ والله. كانت تقول لي مو اني استعجلت بقسمته وابني شوية مزاجي، يعني بعد شهرين يطلقها. انت العروس المناسبة، انت كنتي المستقبلية هيك. ايوه انا اقول لو تقولي لها ان شاء الله راح افكر واشوف راي امي وابوي وخواتي، واحتمالها ما اخذ راي زوجي، وان شاء الله ردعك. شو القصة؟ شو القصة؟ كل ذول يخطبنك؟ هستوني انا شفت قبل بنات، مو هاونات، مو بنات، خو يخطبوهن، يخطبوش انت المتزوجة، خو ماكو شيء. الله يسامحك، ما مصدقني. لا ما مصدق. اصلا وحده جتني قالت لي انت متزوجة؟ قلت لها اي طبعا. كانت تقول لي هنيال رجلك عليك. اي والله هنيال رجلك عليك، اللي حتى ما جايبت له عشاء من العرس، سفري ما جايبت لي، هنيال خطبوها 3. اذا مو 4 الله لا يكذبني. بعد اي ما شاء. خل نروح البيت، خل نروح البيت، خل نشوف جهالنا ال4 ولا مبين خلف 4.